اهلا بيكم اللي بنيت اللي باش يعرسوا، ان شاء الله يا ربي مبروك عليكم. جايتكم من المستقبل باش نوصيكم على حاجة مهمة بربي. بعد العرس المرأة ديما تنسى كل les activités والحاجات اللي كانت تعمل فيهم باش تعمل هي جو، وتقعد ديما تحب في ال couple هي ورجلها يعملوا حاجات، حاجة هايلة وباهية وجميلة. أم راهو راجلك باش يقعد يمشي يصطاد مع ولد عمه ولا ولد خالته ولا صحابه، باش يقعد يمشي يقهوش وقت اللي يحب، باش يقعد يتفرج في الماتشويات، البوندسليغا ولا ال Champions League ولا championnat national وال coupe d'Europe، جو الكل باش يقعد هو بيدو. par contre انت باش تفسخ هذاك الكل، باش تتلهي certain moment بالدار والكل خاطر فرحانة ودارك جديده، OK، اما من بعد باش تبدا رحله المرج والتخرنين. رحلة المرج والتخرنين، وتخليني وحدي وانتي ما يهمكش فيا وما تحبنيش وتاتاتي وتاتاتا. راه ربي جيتك باش نوصيك وصاية متاع وسع، بالله يعملي مخك شوي. فزيتك اللي تعملي فيهم، حمامك مرة في الجمعة ولا حجامتك ولا sport اللي تعمليه مرتين ثلاثة مرات، صاحبتك تشوفيهم مرة بعد قد، حافظي على روتينك وفازيتك الكل باش انت ما تفديهوش فيك وانت ما تفديش بشاه ربي، باش هكاك يبدا الوقت اللي تعديهم بعضكم وقت qualité وشيخة وجو وضحك وتفدليك مش تنكنيك ومرج. وصيك وصاية وسع، شرع.